ما الذي دار في الاجتماع السري بين بن لادن وقيادي حزب الله عماد مغنية في السودان؟ ما حقيقة الدور الإيراني في أحداث 11 سبتمبر؟ هل تمت إدانة إيران بالضلوع في حادثة 11 سبتمبر؟ وهل كانت السي آي اي تعلم بوصول منفذي تفجيرات سبتمبر إلى الولايات المتحدة؟ أهلا وسهلا ومرحبا بكم. تتجاهل النخب السياسية والمؤسسات الإعلامية الغربية دور إيران وأذرعها الذين قاموا بعمليات مباشرة ضد أمريكا منذ احتلال السفارة الأمريكية في طهران، مرورا بتفجيرات مقر الجنود الأمريكيين في بيروت واستهداف المصالح الأمريكية في الشرق والغرب. والسؤال هنا: لمصلحة من يتم التضليل واخفاء الحقائق حول علم السي آي اي بوصول بعض الخاطفين ومنعهم من تمرير وصول المعلومات إلى المسؤولين في الولايات المتحدة؟ نرجع بالذاكرة شوي لتسعينات القرن الماضي. قام حسن الترابي بإقناع بن لادن بفكرة التعاون مع ميليشيا حزب الله اللبناني. في عام 1992 كان هناك لقاء سري في السودان جمع بين أسامة بن لادن وأيمن الظواهري بعماد مغنية المسؤول العسكري لحزب الله والعقل المدبر لتفجيرات مقر الجنود الأمريكيين في بيروت عام 1983 وحادث اختطاف طائرة الجابرية عام 1988. بعدها بعام اجتمع بن لادن مع عميد قوات الحرس الثوري الإيراني محمد باقر ذي القدر في السودان. نتج عن تلك الاجتماعات اتفاق عسكري مشترك، وسافر وفد من القاعدة إلى وادي البقاع في لبنان للتدرب على يد حزب الله على كيفية استخدام المتفجرات وتفخيخ الشاحنات. نجي الآن لمساعد أسامة بن لادن السوداني جمال الفضل اللي سلم نفسه لأمريكا، وقال في شهادة اللي قدمها للمخابرات الأمريكية أن القيادي في القاعدة سيف العدل ومجموعة معه ذهبوا إلى جنوب لبنان بداية التسعينات وتدربوا على يد حزب الله، وهذا كلها موجودة بالوثائق. طيب يا حسين، الوثائق اللي نشرتها قديمة، ولكن إيش دور إيران في أحداث 11 سبتمبر؟ المعطيات السابقة تثبت العلاقة بين إيران وأذرعها في المنطقة مع تنظيم القاعدة، واللي يأكدها أكثر هي الوثائق التي حصلت عليها السي آي اي في مقر أسامة بن لادن في أبو تباد وبخط يده، والتي تشير إلى أن إيران جعلت المال والسلاح والتدريب في متناول القاعدة، وكانت هي الطريق الأساسي لنقل المال والأشخاص والاتصالات بين أعضاء التنظيم، بل وآوت رموز التنظيم آخرها أيمن الظواهري اللي ظهر مؤخرا برمزية خطيرة، لباس سعودي زي ما أنتم شايفين. فيما تقرير الأمم المتحدة الأخير اللي عام 2021 يشير إلى أن الظواهري يقيم في إيران. كل الصحف والقنوات نشرت تصريح الظواهري الأخير، ولكن ولا صحيفة ذكرت مكان إقامته. والدليل على ذلك أنه في عام 2011 أصدرت محكمة في نيويورك قراراً يدين إيران لتورطها بهجمات 11 سبتمبر، ويقضي بتغريمها أكثر من 10 مليار دولار لأسر ضحايا برج التجارة العالمي. وأكد القاضي جورج دانييلز أن إيران عاجزة عن إثبات براءتها في مساعدة الإرهابيين بالقيام بتلك العملية الإرهابية، ولكن بالتزامن مع الضغوط الدولية على النظام الإيراني كثف اللوبي الإيراني في أمريكا نشاطه، والذي تأسس بعد تفجيرات سبتمبر ب4 أشهر فقط، وذلك لإخفاء الحقائق والتستر على جرائم النظام الإيراني، مستغلين تغلغلهم في الأوساط السياسية والإعلامية. نجي الآن لنقطة جدا مهمة، وهي أن السي آي اي كانت تعلم بوصول أعضاء القاعدة نواف الحازمي وخالد المحضار إلى الولايات المتحدة، ومنعت أحد ضباطها من إيصال المعلومة. من جهة أخرى كانت وكالة المخابرات الأمريكية CIA تتابع ما يجري من اجتماعات لتنظيم القاعدة وتخطيطهم للقيام بعمليات وأهداف جديدة، وكانت تراقبهم. ففي عام 1996 تم تكليف عميل ال FBI اللي هي مكتب التحقيقات الفيدرالي لشخص يدعى مارك روسيني بالعمل في وحدة إليك المشتركة مع CIA
للتنسيق وتبادل المعلومات بين الجهازين، لأن كان بينهم مشاكل بين CIA وبين FBI. كانت مهمة الوحدة اللي هي إلك تعقب أسامة بن لادن والقاعدة. CIA علمت باجتماع القاعدة في كوالالمبور اللي حضره خالد شيخ محمد وأحد الخاطفين ال19. حاول مارك روسيني حث CIA على إعلام FBI بأن أحد أعضاء القاعدة واللي حضروا اجتماع كوالالمبور قد حصل على تأشيرة لدخول الولايات المتحدة، ولكن CIA رفضوا ومنعوه من إيصال المعلومة للFBI. يقول روسيني بأن تلك المعلومة لو تم تمريرها لم تكن لتحصل أحداث 11 سبتمبر. نجي على عميل آخر طبعا من الFBI، كان يقابل متطرفين داخل أمريكا ويعيش بينهم. قدم بلاغ وتحذير لمكتب التحقيقات الفيدرالي عن هاني حنجور الإرهابي والخاطف الذي قاد إحدى الطائرات، وذلك قبل الحادثة ب3 سنوات، ولكن تم تجاهل هذا البلاغ. الشواهد كثيرة، ولكن الآخر يريد التعامل بخبث وابتزاز. آخرها 28 صفحة، واللي أصلا طالبت السعودية بكشفها لتظهر بعد مطالب السعودية وثائق نقدر نسميها مضحكة. اعتمدت على شهادة شخص عربي كان يعمل في القنصلية السعودية بلوس أنجلوس، يريد الحصول على الجنسية الأمريكية، ويتضح أنها سواليف، فلان قال وفلان ما قال. ما في أي شيء يثبت. بعد البحث عن هوية الشخص المحجوب اسمه في الوثائق، يتضح لنا أن مكتب المحاماة الذي ترافع عن هذا الشخص المذكور هو مكتب محاماة في نيويورك مشهور وممثل قانوني لإحدى الدول الخليجية داخل أمريكا وخارجها منذ سنوات طويلة. في ظل كل هذا الوضوح عن حقيقة سبتمبر ومن يقف خلفه، يتم تجاهل العلاقة الوطيدة بين تنظيم القاعدة وإيران، وأيضا يتم تجاهل تصريح وزير الخارجية الأمريكي السابق واللي كان أصلا مدير للCIA، واللي قال أن إيران هي أفغانستان الجديدة وأنها ملاذ لتنظيم القاعدة. وأيضا للأسف يتم تجاهل موضوع إن صح التعبير تواطؤ بعض عملاء الFBI والCIA، وأيضا تجاهل اختفاء أكثر من 2 تريليون دولار من البنتاغون قبل تفجيرات سبتمبر بيوم واحد. إيش اللي صار؟ اليوم الثاني طيارة استهدفت المبنى وطاحت على الإدارة المالية في المبنى. تفاصيل كثيرة لتساؤلات محيرة. أتمنى من المتابعين الغالين يشرفوني بالمشاركة بمعلوماتهم أو حتى تساؤلاتهم لعمل حلقة استقصائية أخرى في هذا الملف الغامض. أخيرا، هل ستجبر الإدارة الأمريكية إيران على تنفيذ الحكم الصادر ضدها بدفع أكثر من 10 مليار دولار كتعويضات عن دورها في أحداث سبتمبر؟ أم سينجح اللوبي الإيراني في دفع الأنظار بعيدا عن دور طهران الإرهابي؟ اللي نعرفه ما عندهم شيء عند السعودية. الأيام القادمة هي من ستحكم. الحلقة القادمة: هل تغير طالبان فعلا؟ وهل يوجد في حكومة طالبان أعضاء ينتمون للCIA ويحملون عضويتها؟ كل ذلك بالوثائق طبعا في جمرة. إلى اللقاء.